انا رح احط رجلي بمسطره. يلا. خلصت؟ ايه خلصت. اشرب شاي. مرحبا شباب. شو ها؟ وإلك عين تيجي لهون؟ ولك انت ما فيك ضمير، ولك انت ما تستحي على حالك، كل عين وقحة جاي لعندي؟ لك طول بالك يا معلم ابو شيركو، بس خليني افهمك، خليني اشرح لك موقفي. لك لا تشرح لي ولا تشرح لي، انت ما عندك، لك ما عندك حس، ولك ما عندك، لك ما عندك مسؤولية، ولك يخرب بيتك. الله يسامحك، معقول هي عملة بتعملها انت كمان؟ والله العظيم يا اخي شو بدي احكي، ما بعرف يا اخي، ما دخلني. يا معلم بس انت لو تعرف. فريد خدها من وشي مشان ما اقوم طحبش على راسه الصالون. ها؟ عود عود عود. مشان الله كرمال النبي احكي لي معه، لك هو شريكك بسمع منه. اخي بحكي لك معه، بس فهمني بالبداية، ضميرك صحي؟ لك صحي ضميري، لك ما عم نام الليل، لك انا مشان هيك اجيت بدي اعتذر له. طيب خلص محلولة عندي الموضوع، بس اهم شيء هلا بس فتنا لجوا بتعمل له ترديد الشعار تبع الحلاقين 3 مرات ورا بعض مشان يسامحك ويرضى عليك. لك بردده 3 و10 و20 بس هو يرضى علي ويسامحني، لك والله ما بدي زعله انا، بس بتعرف شو صار معي. خلص محلولة، فوت قدامي لشوف. يلا. طبيب جراح قلوب الناس داويها. ايه ما تبلع القعدة يا معلم. ملك، لك ملك. فريد انت شو عم تعمل؟ انا ما قلت لك هاد ما بتجيبه لعندي بنوب؟ كل عين وقحة وشقارة بيجي لهون لنص صالوني. طول لي بالك معلم شوي، فراس عنده عذر وعنده حجة، اخي اسمعه واعطيه فرصة. انت خاين مريضك وعذرك ما يفيدك، سامحتك 1000 مرة كمل فريد. بس الغدر ما هو بيدك، ما هو بيدك، ما هو بيدك. بوس ايدك يا معلم ابو شيركو، سامحني هالمرة والله ما عاد عيدها، بس اضطريت اضطريت. ولك على شو اضطريت؟ ولك انا متكلف ودافع دم قلبي لاعمل باب لبيتنا، في باب روح دقة، لك دقة بنفتح له. بس بالفعل عذر اقبح من ذنب. يا معلم يطول عمرك، لك عرس اختي وانا وين بدي اروح بحالي؟ لك ما لقيت حالي غير عند حدا عم بحلق وزبط ومضطر مضطر. ولك يخرب بيتك، ولك يخرب بيتك من حالك، ولك بتغير اختك، بتغير مرتك، بتغير عائلتك، بس حلاقك ما بتغيره. ايه شو بك معلم؟ ليش فتت بالحالة زيادة عن اللزوم؟ طول بالك على الرجال. بالفعل فتت بالحالة أنا زيادة عن اللزوم، لازم خليك وراي. هدئ من روعي، خليه يقول القسم بسرعة، أو مو القسم، الشعار تبعنا. حافظه؟ ظبط وقفتك قدام هيك، هيك هيك، حطها على جنب، ارفع راسك. ايوه. لا تخاف، اعتبرنا مثل اهلك. عينك بالنجمة. عهدا علي ألا أغير حلائي حتى لو غيرت كل حياتي. برافو عليك، اهلا وسهلا برجعتك. لك مين هيك عامل لك سوالفة؟ قلت له شو؟ لك والسالف ثاني من طول، فعلا لك مين حالك حدد لك تلفون؟ ورجيني من هون، جنبك رايح وهذا الجنب مسوكش، لك عند مين حالق انت؟ لك يا معلم عند شغيلك فريد، ما انا رحت لعنده على البيت وكان عرس اختي مثل ما قلت لك. ولك ابلخمه؟ ايه؟ لك شلون بتحلقنا بدون ما تقلي؟ معلم والله هو ما صار فرصة اني اقول لك، يعني هو اجى لعندي مستعجل واجى لعندي على البيت، وبتعرف انا بالبيت ما عندي عدة، قمت حلقت له بالسكين هيك مشاية حالي يعني. ولك سكينة اللي تنجر رقبتك، شلون تحلقها بالسكينة أولى؟ لك يخرب بيته، يخرب بيته، روح لي كل زماني، لك أنا برتي وهو بيبخش، أنا برتي وهو بيبخش، يخرب بيتك، لك شو عمل معك؟ معلم لا تعمل شيء، هلا أنا رح روح جيب حلوان الصلحة واجري بحديثكم، انتم كملوا حديثكم لبين ما رجعت. إيه تعال هون، أنا رح أحط رجلي بمسطرة. الله يسعدك. الله يسعدك.